بسم الله وتوكلنا على الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم الاخوة الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين الوليدات؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله كلشي يكون بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، هنايا بدي ندير دويره في اكسيون بعض المشتريات وقلت نصورهم معكم، ما فيها باس، خصوصا بعض المنتجات. اولهم كاين هاد العطريه، خديت منها انايا ورجعت من هاد المرة خديت منها عطريه زوينة والثمن مناسب. يعني نتوما كي تشوفوا كتعرفوا الاثمنه تاع اكسيون ديما الثمن المناسب. هانتوما راه كاينين ديال الدجاج، عطريه ديال اللحم، عطريه اللي ديال اللي فيها الاعشاب المنسمه. المهم وراه كتكون دايرينها في جهة بلاصة كيديروا الفاخر، كيديروا داكشي تاع المشاوي وداكشي تاع الكيسان بلاستيك، تما كتكون محطوطة. بعض المرات كتكون جهة الصلصات، ولكن اغلبها كتكون محطوطة في هاد الجهة. هاني صورتها معكم وغادي ناخذ منها دابا نصور معكم اش خديت واش مجربه ان شاء الله بحول الله. هنايا حيت كان اكسيون عامر كنصور لكم الا قطعت منهم من هنا. شوفوا هاد الكويسات وهاد الطبيصلات، ولا الثمن مناسب ولكن بركة. صافي عمرتنا اكسيون، خصوصا ملي جابوها لينا حنايا هنا في ايطاليا كحلوها علينا. جابوها الطبيصلات هانتوما كي تشوفوا زوينين هما والجبابن ديالهم الكبار والصغار. المهم راني تنوريكم اللي بغى يدير دويره واللي بغى يشوف بعويناتو ماشي مشكل. انا راه مشيت ما شريتش الطباصل وداكشي. شوفوا هاد الطباصل في اللون الاسود زوينين حتى همايا اللي بغى يصاوب. وجابوها الطبيصلات اللي على شكل حلوات، والمهم داكشي الصيف تا هو جابوه في الالوان. المهم ما نقولش لكم داكشي زوين وزوين بزاف، ولكن بنادم يحضر عقله لا بغى يشري. هنايا كاين هاد الفوطات اللي كي absorber ولا كان لا غسلتي الماعن تحطهم فوقهم، دايرين اورو 82 ثمن مناسب. ايوا وهاد الجيكسا فما مشيتي كتلقايها هنا كاينه، كتباع في المارشيات بصابونه، ولكن هذيك تاع هذه تاع اكسيون لا يعلى عليها، زوينة بزاف. صافي. وهنايا كاين واحد الزيوفه غادي نصورها معكم، كيمسحوا الزاج بلا ما، غير كتمسحوا توركوا تمسحوا تيخلوا الزاج تيلمع زوينين. هادشي اللي كاين، نخليكم تشوفوا ديروا دويره ومن بعد نشارك معكم المشتريات وغنوريكم طبعا الصلصات، ردوا البال راهم زوينين. انا جاية اقول لك النهارده اوعي تزعلي على حاجة راحت منك، اوعي تزعلي على حد خرج من حياتك، اوعي تزعلي على حد كنت متعشمه خير فيه وخذلك. صدقيني رب الخير مش بيجيب غير الخير. الطريق اللي ربنا رسمهولك احسن مليون مرة من الطريق اللي انت كنت رسمه لنفسك. فسيبي ربنا هو اللي يختار لك حياتك ويختار لك الطريق اللي شايفهولك صح. عودي نفسك ان اللي خرج من حياتك بمزاجه هيدخلها بمزاجك انت. ابسطي نفسك، انت تستاهلي تكوني سعيدة. الله ينساك؟ لا والله ما ينساك. سجل مواقف عند الله عز وجل، فإذا ضاقت الدنيا عليك قل يا رب. هنايا كاين هاد الصلصه حارة، هانتوما كي تشوفوا دايرة اورو 99، زوينة بزاف ولذيذه. وكاين هاد الزيت اللي فيها زيت تومة، وهاد الموطارد كاينه هادي اللي فيها العسل، هي مكتوبة فيها honey، والاخرى كلاسيك. وزوينين زوينين هادو بزاف، هاد les moutardes خصوصا مع البطاطا ولا شويتو الدنجال تجي خطيرة فيه. وكاين هاد les sauces الغنيين عن التعريف راه معروفين في اكسيون، كاينه ديك الحارة والعاديه واللي فيها. المهم هاد les sauces، وهادي زوينة ديال الثومه زوينة كتلقى عوض فاش ديري الثوميه ديري هذيك la sauce. وكاينه هاد la sauce حتى هي. المهم هادو كلهم زوينين. هذيك المايونيز كتجي في الطاكوس زوينة هي وهاد la sauce الحارة. هادشي اللي كاين راني صورته معكم، ونتمنى ان شاء الله يكون هادشي فيه الافادة لبعض الاخوات ماشي الكل. وعلى نياتكم ترزقون. واحدة من أكثر الجمل اللي أنا أؤمن فيها واللي قلبي يطمن لها. أنا أؤمن جدا بهذه الجملة واطمن لها. لما تكون نقي من داخلك الله سبحانه وتعالى راح يعطيك النور من حيث لا تعلم. تحبك الناس من دون سبب وتجيك مطالبك بدون لا تنطق فيها. ترى صاحب النية الطيبة يتمنى الخير للكل بدون استثناء، لأن سعادة الناس ما راح تاخذ من سعادتك، وغناهم ما راح ينقص من رزقك، وصحتهم ما راح توخر عافيتك، واجتماعهم ولمتهم بأحبابهم والله ما راح تفقدك أحبابك. دايما خلك الشخص اللي يملك النية الطيبة، والله سبحانه وتعالى راح يعطيك على قد نيتك وأكثر. صافي هنا وصلت لبلاصه العطور المنزليه. هذاك العطر اللي وريتكم راه داير اورو 98، زوين اللي عزيز عليه ريحه العود، زوين. وحتى هذا راه بحال سيطر الريحه في الدار بارفان. وكاين هاد الصلصات الحارين 3 القراعي دايرين 2 الاورو و29 كل وحده والمذاق ديالها. وكاين هاد les sauces تاع الهومبرغر. المهم انا المشتريات ديالي غادي نوريكم الحوايج اللي جربت، غادي تشوفوهم يعني خذوهم بعينكم مغمضين وعلى حسابي. هادي راه حتى هي كي قلت لكم في الاول راه وريتكم هادي فيها غير الاعشاب المناسبه، فيها الزعتر ازير، زعما فيها الاعشاب المناسبه، فيها القزبر يابس، فيها بزاف الاعشاب. هادشي اللي كاين راني شاركته معاكم. والمهم انا كندير دوره ونعاود نرجع، ربما كاين شي حوايج اللي عاود شاركتهم معكم، ولكن راهي فما درت تبان ليا شي فجيوه كنصور. عرفتوا ملي تيكون الزحام وداكشي ما كتقدرش تصور ولا تبدا، فهمتوا. وكاين هاد الشنطات زوينين، اللي بغاهم والعطله هادي والسفر راه كيحيدوا لهم من الرجلين، يعني الا بغيت تطلعوا الطياره بعض المرات surtout مالين اللي كيمشيو في ال Ryanair، كيلقاو مشكل مع هاد الشوانط، عندهم هاد الرجلين راه كيتحيدوا، دايرين 29 شي حاجه. وكاينين هاد الحصير اول مره انا كنشوفهم في اكسيون، زوينين دايرين 6 اورو 99، اللي بغاهم بحال هكا للبحر والخرجات وداك الشيء. المهم راه جابوهم حتى هما هي في اكسيون، عندك هما ودوك الشوانط هميزات زوينين. وعلى نياتكم ترزقون. واحدة من أكثر الجمل اللي أنا أؤمن فيها واللي قلبي يطمن لها. أنا أؤمن جدا بهذه الجملة واطمن لها. لما تكون نقي من داخلك الله سبحانه وتعالى راح يعطيك النور من حيث لا تعلم. تحبك الناس من دون سبب وتجيك مطالبك بدون لا تنطق فيها. ترى صاحب النية الطيبة يتمنى الخير للكل بدون استثناء، لأن سعادة الناس ما راح تاخذ من سعادتك، وغناهم ما راح ينقص من رزقك، وصحتهم ما راح توخر عافيتك، واجتماعهم ولمتهم بأحبابهم والله ما راح تفقدك أحبابك. دايما خلك الشخص اللي يملك النية الطيبة، والله سبحانه وتعالى راح يعطيك على قد نيتك وأكثر. صافي هنايا جيت نقدم معكم المشتريات اللي بغى. المهم عا للإفادة من اكسيون. هنا كناخذ هذا راه فيه جافيل للطواليت، زوين هذا زوين، ما واصلش يمكن اورو 20. المهم راكم عارفين المنتجات، هذا راه فيه جافيل زوين للبانيو، زوين بزاف د الحوايج، حتى ال meuble اللي عندكم تمسحوه به. هذا كنصحكم به، الا لقيتو في اكسيون خذوه، خطير بزاف، كيشبه داك اللي كيتباع في ال BIM في المغرب. هانتوما راه شتا هو منو جوج، هانتوما راه عندي واحد، هانتوما باش تعرفوني كنستعملو، يعني كنجربو معاكم ماشي. هانتوما هذا راه خاوي، عاد عندي قرعه وحده كنت خاويه قبل، ها هي دايره فيها جافيل. المهم باش نوريكم بانه زوين بزاف. هاد السكرة ساتوري بعض المرات الا كانت عندكم بدي تصبروا السبرديلات ولا شي حاجه صوتوا عليهم بهذا، زوين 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 بزاف. حتى هو الكوزينه بزاف الحوايج راه. المهم انا جربته في السبرديلات تيخرجهم تيشعلوا. هاد الجيكسه تاع اكسيون راه كتباع في اي بلاصه فيها الصابون، ولكن هذه تاع اكسيون ما نقولش لكم كي دايره، رائعه تيكنصحكم بها. خديت هاد دوك الميكات ديال الثلج، عندهم دايرين 87 سنتيم، راه غاليين في اي بلاصه كتلقاوهم شويه غاليين. خديت هاد الميكات هادو الصغار تاع الزبل تاع الطواليت، وهادو تاع الثلاجه. المهم انا كنوريكم غير هاد الشيء، راه كلشي عارفه. انا نصحتكم غير بهاد المنتجات تاع سميتو تاع التنظيف. صافي خديت هذا اللي كيداروا فوق الماعن تيتسقطروا، عندي دياولي القدام بداو ما بقاتش عندهم الفوطه كت absorber مزيان، وخديت هذا صافي. وخديت هادو بحال هكا. انا مع كنشرب، كاع الناس يشربوا قهوه، اللي بغا هكا القهيوه ولا شي حاجة يحط فيهم هادو. وخديت هذا تاع هذا داير 4 الاورو، هذا داير 4 الاورو. و هذا البراد عندي واحد، وعاود خديت هذا، هانتوما زوين، راه تيدار فوق العافيه. شفتو عنده هذيك الصفايه ديالو باش لا درتو اتاي ما تيخرج. 4 الاورو ولا 5 الاورو. والحاجة الوحيدة اللي بغيت نصح بكم بها هي هاد العطريه، دايرة اورو 79. شوفوا القرعة قداش، هانتوما فيها 300 غرام. هادي هانتوما هي ديال الدجاج، لا بغيت ديروه حلو مكتوبة فيها sweet chicken، ولكن حتى لو بغيت ديروا الدجاج عادي راه ديروها فيها. خديت هادي، وعندي هادي راه بادياها، شفتوها، هادي فيها التومه وفيها الاعشاب، زوينة هادي التومه مع الاعشاب، ديرها في اي حاجة. وهذا شفتو هذا ديال اللحم وهذا ديال الحوت. هانتو راه هذا حاله، يعني راه باديه اللي شاركته معاكم. هذا خديته جديد، وهذا حيت كان عندي هذا وتقاد ليا، ما كنتش كنلقى في اكسيونات بزاف. هذا حتى هو ديال الدجاج، وهذا زوين البطاطا مقليه. هانتوما غير اعشاب الزعتر، يعني هانتوما تتعرفوا فين غديروا الدجاج، اللحم، المهم هادو اعشاب. هادو دايرة شي، هادي دايرة شي اورو 20 ولا صافي. هادو هما انا غير المشاركة باش خصوصا هاد العطريه وهادوك المواد التنظيف بغيت ننصحكم بهم، وهادشي اللي كاين صافي. هنايا غندوز نصاوب شوية les pâtes، هما اللي كيفكوا ملي كيكون بنادم بحال هكا يعني عيان ولا زربان ولا كله، المهم les pâtes كيفكوا. هنا غادي ندير شوية سباغيتي، درت هنا في المقله شوية ديال الزيت، درت عليها شوية ديال الثومه. من بعد اللي بغى يحيد الثومه تيحيدها، اللي ما بغاهاش كيخليها. عندي هاد les tomates cerises ملونين تا هما هي درتهم صافي، نخليهم يتقلاو شويه. من بعد غادي نضيف دوك شوية طريفات الكالامار. المهم هادو حنا كتباع عندنا بعض المرات تخليطه كاملة فيها بوزروك، فيها surimi. انا ال surimi وليت كنحيدو، مبقيتش كنستعملو نظرا قريت عليه بزاف وما صافي مبقيتش بغيت نديرو. درت تما شوية الثومه والمعدنوس دوك اللي كنصايب، وشوية مطيشه، و en même temps في نفس الوقت رديت الماء les pâtes يغلى باش ندير les pâtes يتسلقوا. يعني ما يجي يطيب هادو حتى كيتسلقوا les pâtes، كلشي تيطيب مرة واحده. وعندي داك شوية الكروفيت اللي وريتكم حتى هو حيدت ليه نقيتو وصافي، وقلت غادي حتى هو نديرو باش تجي ديك باش يجي غدا كامل. هادشي اللي كاين صافي. هنايا راه les pâtes تسلقوا، صفيتهم وزيد شوية من الماء ديالهم، درتو في ديك الصلصه مطيشه مع كيعقدها. سباغيتي ما طيبوهاش مزيان، خلاها تكمل طيابها مع la sauce ومع داك الماء la sauce، نقصوا عليها حتى كتشرب مزيان، كتجي زوينة وكتجي مشربه صافي. هذا هو الغدا ديالنا، راني شاركته معكم وشاركت معكم الخريجه. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش عافاكم من الدعم والمشاركة في القناه، جزاكم الله كل خير، ونتلاقاو مرة جاية ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. انا جاية اقول لك النهارده اوعي تزعلي على حاجة راحت منك، اوعي تزعلي على حد خرج من حياتك، اوعي تزعلي على حد كنت متعشمه خير فيه وخذلك. صدقيني رب الخير مش بيجيب غير الخير.